السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير و bien وبصحة جيدة. مرحبا بكم ومرحبا بجميع الناس اللي التحقت بنا في قناة، هذه قناة الجديدة الجزائري لا اكثر. Bon، كاين بزاف ناس اللي تعرفنا وكنا نقدموا يعني محتوى على قناة يعني يومية الجزائر واحد واثنان، ولكن انشأنا هذه القناة الجزائري الجديدة واللي سميتها يعني جزائري لا أكثر، نهضروا فيها كل ما يخص الجزائر وغي الفايدة تاع الجزائر وغي المصلحة تاع الجزائر. ما كان لا جاري لا حبيبي لا يديك لا يردك، وان شاء الله يعجبكم هذا المحتوى ان شاء الله اللي نقدمه. وماذا بكم يعني تشتركوا في القناة parce que قناة جديدة راني ندير في هذا الفيديو، وكما راكم تشوفوا صفر مشترك. ان شاء الله من بشويه بشويه ونطوروا قناه ونقعدوا يعني à chaque fois نبارطاجوا فيها les vidéos. ما عليا نقول لكم بارك الله فيكم وشكرا جميع الناس اللي انضمت لهذه القناه، وان شاء الله انتظرونا، سوف نقوم بنشر الكثير من الفيديوهات ان شاء الله. اتهلوا في روحكم والسلام عليكم.